مباراة نارية بين الزمالك واسماعيلي في استاد السويس، والكل بيسأل هل الزمالك هيواصل صحوته والانتصارات بتاعته ولا الدراويش هتعمل المفاجأة؟ النهارده يا جماعة معانا شوية أخبار قوية جدا جدا جدا، لكن المفاجأة مش في الملعب بس، لا في أخبار سخنة جدا عن جون إدوارد وحقيقة رحيله عن نادي الزمالك، وأدم وطني بيشعل الأجواء قبل طبعا المباراة، وفي اخبار معانا حلوه جدا طبعا عن قائمه نادي الزمالك والتشكيل المتوقع بتاع نادي الزمالك. فما تنساش دلوقتي حالا تعمل لايك وتعمل سبسكرايب، تشترك معايا في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجي لك كل جديد يا صديقي. تمام. ويلا بينا نشوف طبعا اول حاجه جون ادوارد. جت اخبار يا جماعه ان جون ادوارد قال ان انا همشي عن نادي الزمالك وفي شويه مشاكل، والحقيقه في مباراة المصري كان قاعد متضايق وتحس ان هو شايل الهم، قاعد مهموم يا عيني ومتضايق ومخنوق، وكلنا شفنا الكلام ده. اكيد في مشاكل، لكن هل هيرحل؟ لغاية دلوقتي مش هيرحل، الكلام ده غير صحيح، لكن هو متضايق وفي حاجات طبعا ومشاكل النادي البرتغالي ومستحقات بتاعته، واكيد طبعا بيطلب من الاداره ان هم يسدوا الفلوس بتاعت مستحقات اللعيبه والنادي البرتغالي، وفي لعيبه المفروض انها بعد الماتش تاخد مكافآت المباريات اللي فاتت والفلوس المتاخره ليهم بعد مباراه الاسماعيلي. ده المفروض ده كل ده يحصل، كل ده عامل لود وضغط كبير جدا على جون ادوارد، ولكن رحيله لغايه دلوقتي اشاعه، مفيش اي كلام عن رحيل جون ادوارد عن نادي الزمالك. ونتمنى طبعا كزملكاويه ان جون ادوارد يعني يكمل في نادي الزمالك، يعني عامل طفره الصراحه في النادي، جايب لعيبه كويسه جدا باستثناء مثلا ممكن ادم قايد مش افضل حاجه، ولكن ككواليتي لعيبه احسن بكتير قوي من كل اللي بنجيبهم قبل كده. ده حقيقه. ودي بالنسبه طبعا لجون ادوارد يا جماعه، ان جون ادوارد مش هيروح على نادي الزمالك لغايه دلوقتي، الكلام ده اشاعات. نروح بقى عند ادم وطني والتصريحات الناريه بتاعت ادم وطني، هقول لك ايه الخلاصه. ادم وطني بقى قال لك ايه يا معلم؟ قال لك ان امام عاشور احسن لاعب في افريقيا، وقال لك ان انا ماليش علاقه باللي بيقوله النادي الاهلي، انا وكيل اللاعب، واهم حاجه عندي مصلحه اللعيب، مش مصلحه اي حاجه تانية، انا اول حاجه عندي مصلحه اللعيب، وان امام عاشور احسن لعيب في افريقيا، وانا لو عايز اجيب له عرض في اي مكان هجيب له ان شاء الله، حتى لو في الخمس دوريات الكبرى وفي الدوري السعودي، وكل الكلام الحلو وده. وطبعا طلع بقى الكابتن احمد شوبير النهارده من شويه من دقايق رد عليه رد ساخن جدا جدا جدا، وهقول لكم ايه. قال لك كابتن احمد شوبير يهاجم وكيل امام عاشور ادم وطني. وكيل امام عاشور اختار توقيت غلط يتكلم فيه عن العقود والانتقالات، واللاعب لسه على سرير المستشفى. الاهم دلوقتي الدعاء لامام بالشفاء ومساندته، مش فتح ملفات جانبيه. عقد امام ممتد لسنتين ونص، فليه الكلام دلوقتي عن الانتقالات او ان هو يمشي؟ الحالة الصحية مستقرة لكنه محتاج وقت للعلاج وقد يغيب شهر كامل. يعني بيقول لك الامام كان ممكن يغيب شهر كامل، يعني كده مش هيلحق مباراة القمة، ويزيزو غالبا برضو نفس الكلام. مشاركته في افريقيا بقت محل شك بسبب الاصابة، يعني هو يروح بطولة افريقيا مع كابتن حسام حسن دي فيها محل شك، لكن اعتقد ممكن. انصح وكيله يلتزم الصمت شويه، يعني اهدى شويه يا ادم، ده بيهاجمك، لحد ما اللاعب يتعافى ويرجع للملاعب. يعني بقول لك يا عم ادم اهدى علينا شويه واسكت شويه لغايه لما يعني راجل يخف ويقوم بالسلامه، وبعد كده نتكلم. تمام، دي كانت تصريحات كابتن احمد شوبير. بقول لك الملخص على طول. طيب نروح بقى عند يعني قايمة نادي الزمالك النهارده، مين بقى معلم في القايمة؟ هقول لك يا باشا. بص بقى نبتدي بالغيابات. عندك محمود حمدي الونش موقوف، محمد شحاتة طبعا اصابة، احمد ربيع اصابة وغير جاهز، يعني مش عارف ربيع يا جماعة جاي اتصاب عندنا، محمود جهاد برضو غير جاهزية ومصاب شوية، محمد السيد مع منتخب الشباب، سيف الدين الجزيري استبعاد لاسباب فنيه،
شيكو بنزا بيقول لك غير جاهز، عشان طبعا انتوا عارفين المشكله بتاعته، كان مسافر ورجع متاخر وي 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 وي. ممكن يبقى مفاجاه ويحطوه في القايمه فجاه، الله اعلم، بس هو مش موجود في القايمه لغايه دلوقتي يعني. حلو. يلا بقى نشوف تشكيل الزمالك يا جماعه المتوقع. بصوا بقى وركزوا معايا كويس جدا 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 جدا. طبعا في حراسه المرمى هيبقى محمد صبحي، وقلبين الدفاع حسام عبد المجيد ومحمد اسماعيل. محمد اسماعيل لعيب ممتاز جدا. عمر جابر ناحيه اليمين، ونبيل وبنتايج ناحيه الشمال. في خط النص بقى هيبقى نبيل عماد دونجا وعبد الله السعيد. ناحيه الشمال هيبقى ادم كايد، وناحيه اليمين طبعا هيبقى عندك الفينا. صانع العاب المفروض ان هو ناصر ماهر، وفي الهجوم هيكون برضو عدي الدباغ. فمقاعد البدلاء بقى هيكون مهدي سليمان، صلاح مصدق، بارون اوشنج، احمد فتوح، واحمد حمدي، وعبد الحميد معالي، احمد شريف، عمرو ناصر، وناصر منسي الاسطوره. فدي كانت برضو قائمة نادي الزمالك والتشكيل المتوقع للمباراة. فدعواتكم يا جماعة، ودعواتكم الزملكاوية، ودعموكم لينا باللايك وسبسكرايب، تشتركوا معانا في القناة وفعلوا زر الجرس. وإن شاء الله يا جماعة ربنا ينصر نادي الزمالك، وتجربة جون إدوارد دي تستمر، لأن فعلا لو التجربة دي ما كملتش على الأقل فترة طويلة، سنة أو 2، النادي هينهار جدا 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 الفترة الجاية. واشوفكم يا رجاله على خير ان شاء الله بعد المباراة كده، وتحليل المباراة ان شاء الله بعد ما نكسب. واشوفكم على خير، سلام.